أنا زرت الصين في عام 1986 وتجولت في معظم الأماكن لكي أطلع على تجربة الحزب. وكانت هذا المكان ليس هذه القرية بالضبط، ولكن في مقر الحزب القديم الذي كنا فيه. ذلك زرته فأرى تغييرات جذرية من بلد كان يسعى للنمو إلى دولة نامية بالفعل الآن، بل أنها في مصاف الدول العظمى بكل المقاييس، ليس فقط في الشكل ولكن أيضا في المضمون. يكفي أن تنظر إلى أي شاب صيني مثلك وترى كم هو وسيم ويتمتع بالحيوية والسعادة. هذا ينعكس بمستوى الحياة الجيد وبالسلام وبالاستقرار، والأهم من كل ذلك بالتفاؤل. يعني كل هذه التغيرات الاجتماعية الاقتصادية كان لابد من أن يشتق الحزب نموذجه الخاص في كيفية بناء دولة بالنمط الذي يتلائم مع الثقافة والتقاليد الصينية. الآن نحن نرى هذا النموذج حقيقة يستحق الدراسة، بل دراسات لبلد بهذا الحجم بهذا الاتساع وبهذا العدد الهائل من السكان. لا شك أن ذلك يعني أعجوبة. يا والله تقديري أن التغيرات التي رأيتها منذ قدومي في الصين تغيرات هائلة، وهذه التغيرات ما كانت لتحدث لولا الحزب الشيوعي في الصين قولا واحدا. فبالتالي عندما ترى أي نوع من أنواع التقدم في الصين والذي نراه في كل حتة وفي كل منطقة، فبالتالي لابد أن أنت يعود الفضل بهذا إلى الحزب الشيوعي الصيني.